السلام عليكم، تحياتي للجميع. ما هي الأشياء الملفتة للنظر في هذا الصعود بشكل كبير؟ لم نعتد عليها بشكل كبير أيضا. إلى أين يتجه سوق العملات الرقمية؟ في هذه المراحل الأخيرة أصبحنا نرى بها مثل هذا الشكل من الشموع، صعود في 4 ساعات من تقريبا 44 ألف دولار إلى غاية مستويات 47,700 في شمعة واحدة. لم يتركوا بها المجال لكي يدخل الأشخاص. هذه الحركة أتت بعد عملية حيرة أو عدم يقين لدى الأشخاص. هذه الحركة هي ما أصبحنا نراها بشكل كبير. إن لاحظتم في كل هذه النماذج التي نراها، صعود يكون في 4 ساعات، شمعة ل4 ساعات أو شمعتين على أقصى تقدير. مثلا هنا مثلا 38 700 إلى غاية 41 300، صعود 2000 3000 4000 دولار في شمعة واحدة وبشكل قوي، وفي مستويات تكون في الغالب هي مستويات حساسة بعض الشيء. لماذا هذه الحركة بهذه الطريقة؟ لماذا نرى مثل هذه الشموع؟ وإلى أين نحن متجهون؟ ما هي المستويات المقبلة التي يمكن لسوق العملات الرقمية أن يتوجه إليها؟ قبل أن نبدأ في المحتوى كالعادة، في البداية نوجه تحية لكل الإخوان، يوسف كريبتو، الأخ عبد الرحمن، الأخت فاطمة، مجموعة من الإخوان، يعني نشكرهم بشكل كبير. بمجرد وضع الفيديو نجد تعاليق محفزة بشكل كبير، وهذا يساعدنا أيضا كما قلنا لكم بشكل كبير في النشر وأيضا الانتشار. نبدأ على بركة الله. أول نقطة سنراها أو سنناقشها وهي الخوف والطمع لدى الأشخاص. هذا أكبر مصيبة لدى أي متداول أو مستثمر في أي سوق كيفما كان. هذا المشكل ويبقى معك طول عمرك. يعني يبقى هذا الخوف والطمع يبقى معك، ليس لديه علاقة لا بخبرة لا بعمر لا بقوة تعلم لا. يعني ستجد أشخاص لديهم 50 60 70 سنة، لما لا في التداول، وستجد عندهم هذا المشكل. الفرق هو أن كلما زادت خبرتك كلما زادت معها بعض الاستراتيجيات التي تستعملها للاحتيال على هذه المشاعر، لأنها مشاعر بشرية. يعني هي أشياء داخلك. نحن يوم أمس شاركنا أحد الرسائل الصوتية على الصفحة على التليجرام. قلنا بها بأنه بمجرد أن تبدأ كان لدينا تصويت عن نسبة عن الأشخاص التي تتوقع صعود فوق أو كسر 47، والأشخاص التي تقول أنه سيكون ارتكاز على 42، والأشخاص التي تقول مثلا ارتكاز على 36 أو 38 القاع الأخير. كان التصويت ما بين ارتكاز على القاع الأخير 38 تقريبا، والأشخاص التي كانت تقول كسر 47 كانت يعني متشابهة، كانت نفس النسبة. بمجرد أن بدأ يوم أمس بعض ملامح الصعود، بدأنا نرى الأشخاص تصوت بأنه سيكون كسر لمنطقة 47. هنا المشاعر هي من تتكلم. إن اعتدتم القاعدة العامة التي نتعامل معها وأننا نشتري عندما يكون عملية نزول، أو بتعبير كلاسيكي أو عامي، عندما تجد شموع حمراء، تجد نسب مئوية حمراء، ادخل اشتري. عندما تجد نسب مئوية خضراء، بيع وانتظر الشراء. يوجد مستويات تكون مستويات لا تداول، يعني منطقة لا يجب أن يتداول بها، لأن حينها تكون حرب. يعني يمكن أن نقول يعني النزاع ما بين البائع والمشتري، الدببة والتيران. يجب أن نرى القوة عند من، وبعدها نتخذ إجراء. هل الفرصة ستعود؟ هل صعود البيتكوين سيكون إلى 47 وسيجلس بها إلى ما لا نهاية؟ نحن نتوقع وننتظر في البيتكوين 100,000 و200,000 و300,000. لا زالت هنالك فرص عديدة. رأس مالي في جيبي خير لي من صفقات بها مغامرة. حافظوا فقط على رأس مالكم. كل الفرص لا زالت آتية إلى الأمام. بكل اختصار، هذه المسألة إن بقيتم تعملون بها، يعني تشترون في اللون الأخضر وتبيعون في اللون الأحمر، هي المحرقة رقم واحد لأي مستثمر أو متداول. إن كنتم والمشكلة والطامة كما قلتها في الرسالة الصوتية يوم أمس، أنك إن اعتدت على العمل بهذه الطريقة ستتكون في شخصيتك هذه الميزة. يعني حتى إن أردت الشراء في اللون الأحمر لن تستطيع. يعني ستجد بأن هنالك من يصارعك بشكل داخلي داخل بك، داخل فيك، يعني نفسك. بالنسبة للمشاعر المستثمرين حاليا هي في اللون الأخضر والطمع والانتعاش. أنا كما قلت سابقا، هذا المؤشر بالنسبة لي يقيس لي قوة الزخم مقارنة مع سنوات سابقة. هل السيولة الآن تدخل أكثر مثلا من السنة الماضية في نفس هذا اليوم وفي نفس هذا الشهر؟ وأعطينا قبل مدة، يعني كان لدينا فيديو قلنا بأن هذه الحركة هي لا يجب أن نعتمد عليها. لماذا؟ لأن في هذه المراحل نرى السيولة تدخل إلى السوق.
لكن هذه السيولة ليست سيولة لأشخاص قدماء، أشخاص أخرجوا أموالهم وأدخلوها. يوجد معنا فئات جديدة بدأت تدخل إلى سوق العملات الرقمية. بكل اختصار هذا هو ما نريد قوله عن مسألة الخوف والطمع. بالنسبة حاليا الأسباب التي سببت لنا هذه الحركة الصاعدة التي نراها في شمعة واحدة، قلناها وتكلمنا عليها في مجموعة من الفيديوهات، أن هذه المرحلة تمتاز أنها مهددة بدخول وخروج سيولة بشكل كبير. الفرق الذي يمكننا أن نلمسه شيئا ما في هذه المراحل الأولية أنه السيولة تدخل لا تخرج بأكملها، يعني أقصى حد يمكن أن تخرج 50% مما دخل من السيولة، وهو ما أعطى هذه القوة لهذه الحركة، وهو ما سبب هذه الحركات القوية التي نراها في شموع واحدة، لأن السيولة تحضر في شمع في يعني من شخص واحد أو من يعني فئة أشخاص يعني محددة، أو حكومات أو جهات أو شركات تدخل سيولات كبيرة ما تخلف وراءها هذه الحركة القوية. أنا بالنسبة لي كانت لدي مخاوف الأسبوع السابق، وقلنا لكم بأننا في هذا الأسبوع سنأخذ راحة إن شاء الله، نتابع الحركة كيف هي. ما هو الإشكال بشكل يعني مدقق بالنسبة لي في هذه الحركة؟ إن بحثنا على الفريم اليومي، وسنرى بشكل أكثر دقة الأربع ساعات هنا في هذه المنطقة. سنجد هنا حركة، يعني أنا بالنسبة لي دائما أعمل شيئا ما بشكل كبير بالسيولة. سنجد هذه الحركة، المتصاعدة في الشموع. أنا مشكلتي كانت بأكملها مع هذه الموجة، هذه الموجة هي ما سببت لي كل هذه المشكلة. إن بحثنا في الستوكاستيك سنجد بأنه يوجد اتجاه نازل. إن بحثنا في الماكدي هو أيضا اتجاه نازل، يعني لا يوجد سيولة بهذا القدر الذي نراه في هذه المنطقة. هذه الحركة أتتني متناسبة مع مستوى كان به مقاومة عند 43. والشيء الأهم من كل هذا هو السيولة التي نتابعها نحن بشكل كبير، كانت بالنسبة لي أسفل مقاومة قوية كان يجب أن أتجاوزها وأصعد أعلاها، كالحركة التي نراها الآن. إن لاحظتم فكلما تم يعني تفتيت المقاومة أصبحت هشة وسهل كسرها. يعني إن لاحظنا تمت عملية تخفيف بهذه الحركة التي رأيناها هنا من المقاومة. ونعيدها مرة أخرى، المقاومة هي طلبات بيع في مستوى محدد لمجموعة من المستثمرين بكميات كبيرة يخلف لنا مقاومة يصعب تجاوزها. حينها المشترين أو التيران ما الذي يفعلونه؟ يبدأون بتخفيفها، يعني يشترون بعض الشيء من هنا وبعض الشيء من هنا وبعض الشيء من هنا، بحيث تصبح هذه المنطقة فارغة بنسبة معينة، آه، أو تصبح يعني هشة سهل كسرها في أي شمعة. بعدها يقومون شمعة واحدة تكفلت بكل هذه الحركة. لماذا هذه الشموع الضعيفة لم نشهدها في هذه المناطق؟ لو كنا شهدناها لكانت ظهرت أو أظهرت معالم ضعف لدى المشترين أو التيران. هذه الحركة رأيناها بقوة لأنه مستوى قوي، ولهذا كانت لدينا كل هذه المخاوف. أسبوع إن شاء الله إن بقينا على هذه الأحوال سيكون إن شاء الله أسبوع جد مطمئن إن شاء الله، وسنتداول على راحة أكبر. لماذا هذا اليقين بأننا سنتداول على راحة في هذا السوق الغير واضح المعالم؟ دائما منطقة التجميع ما هي؟ أو المنطقة التي يجمع عندها السعر تكون هي منطقة شراء الحيتان. هي ما يبدأون بعملية تجميع، إدخال سيولتهم، يشترون في مستويات، ينزلون السعر بعض الشيء، يصعدون، يصرفون بعض الشيء، يعيدون الشراء من القاع. تكون لنا هذه الحركة منطقة للتجميع سنتكلم عليها، هي هذه المنطقة. هنا كانت بالنسبة لنا دعم، حاليا تحولت إلى مقاومة. لكن الجيد هو أننا تجاوزناها حاليا، تم كسرها، تم تجاوزها والإقفال أعلاها بشمعة محترمة أعلى منطقة 45. ولهذا نقول أنه يعني خروجنا فقط من هذه المنطقة سيؤكد لنا على أنه يوجد حركة صاعدة، لأن الحيتان جمعوا في هذه المنطقة، سيرفعون السعر وسيبدأون بالتصريف مرة أخرى، ونفس السيناريو سيتكرر. يجب أن نرى حين المشكل بعد تجاوزنا ال 45 هو القمة الأخيرة، لكي تفهموا سبب المشكل الذي كنا نعانيه في هذه الفترات الأخيرة. كنا في مستويات جد حاسمة، كان يجب على السعر أن يقوم بحركة. كل هذه الحركات التماسك كانت بالنسبة لنا جيدة، وكان لدينا تحليل أساسي لها، وهو المشاكل الجيوسياسية التي نراها في الفترات الحالية. لكن اندفاع الحركة يجب أن يؤكده لي دخول مستثمرين
ودخول هاد المستثمرين يجب أن يكون بدخول واستقرار، والشرط هو الأخير الذي سيظهر لكل هذه المسائل. يعني من يقولون بأن الشرط هو فقط لعبة ومهزلة ولا يمكنك أن تحدد به أي شيء، فكل هذه النقاط لا يمكننا معرفتها إلا بلجوئنا إلى الشرط. لا يمكننا أن نعرف المستثمر هل دخل أم لا. يوجد أخبار، هذا جيد، يوجد شراكات، هذا جيد، هذا مثالي، لكن ما هو دليل أو التأكيد على دخول هذه الأموال؟ هذا الشرط، وهو ما نحلله. ولهذا نقول بأنه تجاوزنا فقط لهذه المستويات سيتيح لنا عملية تداول سيكون أقصاها، ونعود مرة أخرى إلى مراحل الرعب، وهي عند 67 تقريبا إلى غاية 69 ألف دولار، القمة السابقة. تحليلنا اللحظي لهذه الحركة بكل اختصار: أنا بالنسبة لي اليوم سأبحث عن منطقة للشراء إن شاء الله. دائما يعني قلتها في مجموعة من الفيديوهات أن الحركة التي تكون في نهاية الأسبوع غالبا ما تنتهي في يوم الاثنين، إن كانت حركة قوية وإن كانت حركة مستمرة. يعني ولو أن هذه الحركات هي غريبة، لأن يجب أن يكون عملية تصحيح، لا يوجد سوق تجد به حركات عمودية. لكن بالنسبة لي سأحاول الدخول بحذر شديد، لكن دخولي سيكون إن شاء الله اليوم، إن شاء الله بالليل سأرى اليوم كيف سينتهي، وسنبني إن شاء الله بعض الصفقات. الميزة الموجودة في هذه المستويات هو أن عملية تداولنا ستكون مؤمنة شيئا ما. هنا نحن كنا في قمة، في مقاومة عند 44 تقريبا 800، كانت مقاومة. شرائي من هذه المستويات كأنني أشتري من قمة أو مقاومة. حاليا تحولت إلى دعم، يعني أصبحت إمكانية الدخول يعني أصبحت متاحة، لأن الدعم سيكون قريب لي، أو منطقة 45 مثلا ستكون قريبة لي. يعني حتى لو اشتريت من هنا ونزل إلى 45 مثلا، سأعرف بأنه سيجلس على دعم، سيستقر، وهذه مستويات يجب يعني يمكنني الاعتماد عليها. كان هذا هو ما سأفعله إن شاء الله، أو القرارات التي سأقوم باتخاذها. سأتشارك معكم كل هذه المسائل إن شاء الله يوم غد في تحاليل سنظهر لكم إن شاء الله، حتى الصفقات إن شاء الله إن دخلنا في صفقات سنظهرها لكم، وسنظهر لكم مجموعة من المسائل المتعلقة بالعملات. سنختم بمسألة كنا نريد التكلم عليها في البداية ويعني ونسينا، وهي الحركة الغريبة التي نراها. أطلنا شيئا ما في الفيديو. هذه الحركة الغريبة التي نراها يا إخوان، أنا ما ظهر لي هو أن هذه المراحل كنا اعتدنا دائما على أنه الحركة تكون فقط في يد البيتكوين. يعني هذا السيناريو أذكركم بالسيناريو الذي كان في نهاية تقريبا 2020 وبداية 21. كنا في مستويات 20 ألف دولار، لم نتجاوزها بعد. وصلناها بعد أن وصل السعر بصعوده من مستويات 3500 إلى 20 ألف دولار. قلنا بأنه سيبدأ موسم للعملات، فإذا بنا نفاجأ بأن البيتكوين يكمل مسيره إلى 60 ألف دولار، ويدمر معه كل العملات التي كنا يعني نستثمر بها. هذا السيناريو غير موجود في هذه المرحلة، بالرغم من هذا اللغط الموجود الكثير على البيتكوين. هذه الأشياء التي تكلمنا عليها يوم أمس، قلنا بأنه لماذا روسيا قبلت دفع مدفوعات الغاز والبترول بالبيتكوين، حددت البيتكوين، لماذا لم تقل بالعملات الرقمية؟ فقط حددت فقط البيتكوين. رأينا مجموعة من الدول ستبدأ بدفع، المواطنين سيبدأون بدفع ضرائب العقارات بالبيتكوين. لماذا ليس بالعملات الرقمية؟ قلنا يوم أمس في تحليل البيتكوين، قلنا لماذا روسيا لا تريد دعم عملتها بترك الدفع فقط بالروبل؟ لماذا أضافت خيار البيتكوين؟ يمكنك شراء البترول والغاز بالروبل والبيتكوين، لماذا لا تريد دعم عملتها؟ هذه المسألة بها فائدة لها، من أقوى الأشياء التي تعتمد عليها الدول وهي قوة عملتها. لماذا لا تريد تقوية العملة الخاصة بها وتدعم بالبيتكوين؟ هذه مجموعة من الأحداث التي كان يجب أن تدعم أو تلعب لصالح البيتكوين لا ضده. كان يجب أن نرى تميز وتألق للبيتكوين لا العملات الرقمية. مثلا الآن البيتكوين 1.5، يوجد مثلا هذه العملة يوجد 7 أو 8%، الإنش 2.5%، سي اش ار الكروميا 8.5%. يعني يوجد نسب محترمة. الكوتي 8%، الأطا 7%. يوجد نسب يعني تفوقت على البيتكوين بكثير. الار سي 12%.
لماذا هذه الحركة؟ هذه الحركة إن دلت فهي تدل على إقبال الأشخاص ورغبتهم في هذه العملة. لكي لا نطيل، سنترك هذا الموضوع إن شاء الله لفيديو خاص، سيكون نقاش في هذه المسألة. سنفتح يعني كما نفعلها في بعض الأحيان، نسجل فقط فيديوهات ونطرح موضوع ونناقشه هكذا، تحليل ونقاش. كنتمنى التوفيق كالعادة للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.